اليوم بدنا نحكي أول شيء أول طرح للموضوع. مرحبا يا 27 ألف إنسان يا حلوين. أول شيء بدنا نحكي عن دكتور افتتاحية 2025. الحمد لله صابت، وبعتقد إنه ما رح نرجع نعيد مواويل كل غنية اللي بنحكي فيها. الحمد لله رب العالمين، الغنية محتلة ترندات كتير وبكل الوطن العربي وكتير منصات لذيذة. هاي شغلة كتير مهمة افتتحنا فيها بطريقة صح. وهلأ بدنا نحكي عن موضوع الفيديو كليب، شو كانت أنا وجهة نظري لما كنا عم نخلق فكرة دكتور، وليش عملناها بهي الطريقة، واللي ما فهم كتير بنشرح له وبنساعد.